This dua has 100 segments, and each segment contains 10 names of the Almighty Allah, with the exception of segment 55, which has 11 names. Altogether, this sacred dua has 1001 names of Allah Tabaraka wa Ta'ala. After each segment, recite Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khallisna minan nari ya Rab. Glory be to you, there is no God but you. Help, help, protect us from the fire, O Lord. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika ya Khaliq ya Raziq ya Natiq ya Sadiq ya Faliq ya Fariq ya Fatih ya Ratib ya Sabiq ya Sabiq. Subhanaka ya la ilaha illa anta al-Ghawth al-Ghawth al-Asma min-an-nar ya man yuqallibu al-layla wan-nahar ya man ja'ala adh-dhulumati wal-anwar ya man khalaqa adh-dhilla wal-harur ya man sakhkhara ash-shamsa wal-qamar ya man qaddara al-khayra wash-shar ya man khalaqa al-mawta wal-hayat ya man lahu al-khalqu wal-amr ya man lam yattakhidh sahibatan wala walada ya man laysa lahu sharikun fil mulk ya man lam yakun lahu waliyyun min ad-dur. Subhanaka ya la ilaha illa anta al-Ghawth al-Ghawth al-Asma min-an-nar ya man ya'lamu murad al-muridin يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يسمع أنينا الواهنين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يملك حوائج السائلين يا من يقبل عذر التائبين يا من لا يصلح أمل المفسدين يا من لا يضيع أجر المحسنين يا من لا يبعد عن قلوب العارفين يا أجود الأجودين
دائم البقاء یا سامع الدعاء یا واسع العطاء یا غافر الخطا یا بدیع السماء یا حسن البلاء یا جمیل الثناء یا قدیم السنا یا کثیر الوفاء یا شریف الجزا اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاه يا مرتاح سبحانك يا لا إله إلا يا من خلقني وسواني يا من رزقني ورباني يا من أطعمني وسقاني يا من قربني وأدناني يا من أسمني وكفاني يا من حفظني وكلاني يا من أعزني وأغناني يا من وفقني وهداني يا من آنسني وآواني يا من أماتني وأحياني سبحانك يا لا إله إلا يا من يحق الحق بكلماته يا من يقبل التوبة عن عباده يا من يهول بين المرء وقلبه يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله يا من لا معقب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من انقاد كل شيء لأمره يا من السماوات مطويات بيمينه يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانك يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا
یا من جعل القمر نورا یا من جعل اللیل لباسا یا من جعل النهار معاشا یا من جعل النوم سباتا یا من جعل السماء بناء یا من جعل الاشیاء ازواجا یا من جعل النار مرصادا. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا منيع يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجيب. سبحانك يا لا إله إلا قبل كل حي يا هيا بعد كل حي يا هي الذي ليس كمثله حي يا هي الذي لا يشاركه حي يا هي الذي لا يحتاج إلى حي يا هي الذي يميت كل حي يا هي الذي يرزق كل حي يا حيا لم يرث الحياة من حي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.